العرش العظيم. لا إله إلا الله. سبحان الله ما أعظم الله. لا إله إلا الله. سبحان الله ما أحلم الله. لا إله إلا الله. سبحان الله ما أكرم الله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. محمد رسول الله حقا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كلما ذكره. العرش العظيم. لا إله إلا الله. سبحان الله ما أعظم الله. لا إله إلا الله. سبحان الله ما أحلم الله. لا إله إلا الله. سبحان الله ما أكرم الله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. محمد رسول الله حقا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كلما ذكره. العرش العظيم. لا إله إلا الله. سبحان الله ما أعظم الله. لا إله إلا الله. سبحان الله ما أحلم الله. لا إله إلا الله. سبحان الله ما أكرم الله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. محمد رسول الله حقا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كلما ذكره. العرش العظيم. لا إله إلا الله. سبحان الله ما أعظم الله. لا إله إلا الله. سبحان الله ما أحلم الله. لا إله إلا الله. سبحان الله ما أكرم الله. لا إله
إله إلا الله وحده لا شريك له محمد رسول الله حقا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كلما ذكره العرش العظيم لا إله إلا الله سبحان الله ما أعظم الله لا إله إلا الله سبحان الله ما أحلم الله لا إله إلا الله سبحان الله ما أكرم الله لا إله إلا الله وحده لا شريك له محمد رسول الله حقا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كلما ذكره العرش العظيم لا إله إلا الله سبحان الله ما أعظم الله لا إله إلا الله سبحان الله ما أحلم الله لا إله إلا الله سبحان الله ما أكرم الله لا إله إلا الله وحده لا شريك له محمد رسول الله حقا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كلما ذكره